السلام عليكم. وعليكم السلام. شحالكم كاع؟ لاباس الحمد لله. ما شاء الله الحمد لله. لاباس الحمد لله. تفضل تفضل. راهي سمني؟ ايوه شدوه استمر. مرحبا والله انا بخير. عليك ما شاء الله. لاباس الحمد لله. الحمد لله. ما شاء الله الحمد لله. تفضل تفضل. لاباس ما شاء الله. انا باطي يومي والله ندور الله انا شغال معاكم. كان باطي تمشوا شو دبي باطي نمشي معاكم بقى ان شاء الله. شهر دبي. اها. دبي ما تقدر تمشي معنا الشهر. مالي. بك اللي احنا تشمل العلايات الحمد لله وتعاونيات، وعندنا هذا لو شو نشتغلوا فيه يشتغلوا العلايات، ونخيطوا وننزوا هذا التراك ونعدلوا هذا لوبة ونعدلوا هذا كامل، وحد يشتغل هو اللي قد يقيس دبي ويقد يقيس المعارض قاع كاملين يصل ما هو دبي، ومرة قاع ما تشتغل ما تقد قاع تحرق بلا حلا رجال ما تقد تمشي معاه. شوفي. ايوه. وانت راجل هذا ما هو شغلتك ما تقد تمشي معاه. شغلت ما قلت انه شغلتي نبقي نشغل معاكم تعلموني نرفد التكفيات والله ما نعرف. دبي بعيد ما نقولها لكم بعد. والله دبي اللي بعيد طير حناتي تبارك الله. عندنا مدير ومعلمتنا الحمد لله نقدروا نرفدوا التراك ونشتغلوا ونأمبالوهم ونرفدوا كامل، وكل معرض ما شاء الله نقيسوه يسوى دبي يسوى دبي، ونشتغلوا حناتي ونردوا شغلتنا كاملة نعدلوا ونعرضوها الحمد لله ونرجعوا جايات، ولا نحتاجوا على رجال يشتغلوا معنا يردوا لنا شي غير انت راجل اشتغلوا انتم هم اللي يعودوا اشتغلوا في بليدو وتعودوا تمشوا وتجوا. رجال قصتهم قالوا ما يدوروني نجي الاليات واللي يقولوا لي قيس رجال. ايوا احنا شنو نواصل؟ شنو نواصل انا ما انا قايس رجال، انا قايس دبي، دبي قايس ان شاء الله. ايوا درت لحقوني هم ان شاء الله. درت لحقوني هم ان شاء الله، تقولوا انا لا يجوا يقولوا لي قيسوا، يجي يوك ولا يقولوا لي قيسوا، ما درت شغلوا معايا تلحقوني شو دبي تقولوا لي عاونوني. نختار انا ماني قايل شيء، ماني قايل شيء، يعني لا نشوفكم نقول دبي عندكم طبياتكم يلعونوا ونقول وين معاونكم وين؟ انا دبي قايسوا ان شاء الله قايسوا، يا شنو؟ يجي رجال يقولوا لي شغله ما خالقه، نجيكم انتم ولا تقولوا لي شغله ما خالقه، ايه الرواية شنو؟ ما تدور شغله، انا قايس دبي ان شاء الله، لا يكون نقدر نقول لكم دبي قايسوا بار ا والله بي، دور تلحقوني هم مع طبياتكم واللي رافضين طبياتكم تشوفوني فوق دبي. لا اله الا الله محمد رسول الله، طبياتكم هاي دور تلحقوني هم ان شاء الله مع طبياتكم. ايوه ولا ودعناك المولانا الله يعاونك.